القبر فيه شي واحد لداخل، كان مسدود ماشي محلول. قلت ليها واش الشريفية شنو كديري، واش حماقيتي؟ قالت لي غير عاوني عافاك، في الاخر غادي ندور معاك. قلت ليها ماشي القضية ديال الفلوس. شوية وهي تطلعني ونزلتني، قالت لي اصلا انت مكفسها ما كتصلي ما والو، صافي غير عاوني. المهم انا بقيت كنشوف فيها وقلت ليها لا ما غاديش نعاونك، وانا نتحرك. تحركت وتميت غادي، وهي تقول لي واش عرفتيني شنو بغيت ندير؟ قلت ليها لا ما عرفتش وما بغيتش نعرف. قالت لي ما تخافش، بغيت نجبد غير هاد الميت نكسكس به، نكسكس ليه به يدو، وانا جايبه معايا السميت. المهم انا تخلعت وبديت كنزرب في المشية. واحد شوية وهي تقول لي انت ولد مريم بنت العربي.